يقول لك هاي فد يوم من الايام كانت اكو واحدة مغازلچيه. حلو. فد شيء مو طبيعي. احنا كانت الدرابين قبل نفس الحارات الصغيرة الضيقه. فيسمونها دربونه. بالدربونه هاي هي بيتهم، وتنتظر ساعة معينة يجي واحد، الواحد هذا وسيم وسيم بشكل مو طبيعي. تغازله. اي، فهي توقف على الباب، الله يسلمك. مغازلچية طراز اول، توقف على الباب، تمام، فمر هو وصحبانه. اها، هو قاعد يمشي وصحبانه، فالولد حس إن مو طبيعي علي. وقفت على الباب، ارتجت، قالت، الولد هو بيده جقاره. قاعد يمشي ويدخن. باوعت على الولد وقالت: ها ربعة تمشون. ها ربعة تمشون، كلكم عبيده. الله. شيلوا الجقارة ويا لا تتعبيده. يعني ماكله همه من وزن السكارة.